الحمد لله رب العالمين، تم الدخول إلى صحن المطاف ولله الحمد، والعدد يسير جدا. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يوفق كل من أعان على نشر هذا الفيديو، وأن يتقبل منا ومن صالح الأعمال. اللهم وفق وسهل أمر كل من نشر هذا الفيديو. اللهم وفق وارحم ويسر لكل من نشر هذا الفيديو. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم أدم على بيتك العز والشرف والمهابة يا رب العالمين. Last one go. Hello guys, alright? Okay. And this way, Ibrahim. No, enough. You gotta rub your hands, bro. Rub your hands. Dry them off as well. Right. Yeah. Keep the anti chairs away. Most professional taxi driver in town, not gonna lie.